نتيجة مخيبه للامل، و je sais pas يعني ما دخل، c'est-à-dire deuxième mi-temps changea كلش، je sais pas واش صرا كاع. Je crois les changements ديالو كان شوية normalement، surtout عبيد، normalement لو كان دخل بلاصة قديوره، c'est-à-dire presque ما يعني نقص ال rendement ديالو بزاف. والله غير تقدر تقول يعني كما نقول لك presque 80% نقدروا نقولوا المنتخب الجزائري يعني تقصى. انا pour moi بالنسبة لي، وان شاء الله فيها خير. باش نقولوا والله واش نقول لك، لا، الماتش ما عجبنيش انا، ما نكذبش عليك. 2-0، ما deux خسرنا. بصح واش نقول لك، المشكل في المدرب، يحاول المدرب يجيبوا لنا ماجر direct، يجيبوا ماجر ويتهناو ضربه واحدة. ماجر نقول له ارواح وانا معاك. على عامين ان شاء الله، على عامين ان شاء الله. اسمع. جيبوا لنا ماجر وتهناو. انا ما راح نقول، الشعب الجزائري ديما نروحوا ونرجعوا ديما اللورا. حنا باغيين مدرب مليح. شوف. خلينا من les Europes، سمعت، خلينا من les Europes، عندنا équipe شابه، بصح باغيين مدرب مليح، سمعت. خلينا من les Europes، عندنا ولاد البلاد، قدموا لنا ولاد البلاد، قدموا لنا ولاد البلاد، يبانوا ولاد البلاد. النتيجة 2-1 ما كانش متوقعه كاع، parce que كانت عليهم la pression، علينا la pression. كون درنا X normal تولي في المنطق، mais كيما اللي كان المدرب هذا قال لك تونس نعرفوا كيما اهلي، وين راه اهله اللي يعرفوا؟ هذاك يعرفهم، خسرنا 2-0، كون ما عرفهمش كيفاش؟ زيد رابح ماجر كان يقول لهم يا ودي هني هذا نحتاجوه، malgré ما لعبش mais يدير الفارق، و la preuve هاي وينه دخل وماركا. المنتخب الوطني الجزائري عنده مشكل في l'axe central وفي الوسط ماهوش يمشي. كي كان يقول بالشيخ l'axe central عيان ماهوش يمشي مليح، والوسط ماهوش يمشي. قاش وشنو؟ الدفاع هو اللي يعاون الوسط، والوسط هو اللي يعاون الهجوم، والهجوم هو اللي يماركي. هذه حاجة باينة هذه. بصح اسمح لي، كي كان يقول بن شيخ هذايا المدرب هذايا ما يتحركش، لازم هو يتحرك، لازم يهدر على الاقل، هو كيما يقولوا يعطي انتباه، انذار، خو اسمع ريح، اطلع احبط تحت، اطلع الفوق. ما كاش حركة كاع، ما كان والو. انا نتبع بن شيخ، واش كان يقول بن شيخ نتبعو، هذا هو ال football. C'est pas un entraîneur هذا l'entraîneur اللي جابوه راهم غالطين، جابوه ماهوش entraîneur. كيما la défense تلعب، la défense ما كاش، ال milieu ما كاش، وكيما يحبوا ما كان والو والو. هذا عنده الحق بالشيخ كي يهدر. هذه des joueurs، des grands joueurs هادو ما داروا والو، وتونس ما والو والو. السنغال لعبوا كانوا يعطوهم خمسه، ما كان والو والو والو. عندنا grosse équipe يا اخو، واحد يلعب في ليستر، واحد في ويستام، كيف احنا كل عام نروحوا Coupe d'Afrique premier tour نخرجوا يا وعدنا يا حبيبي؟ ولا غير عيب يا اخو، من التسعينات ما ديناش، عيب يا اخو. الجزائر كرة القدم في الجزائر عندنا ماجر باللو يا خوتي، عندنا grosse équipe، ما نستناش، انا نستنى ال troisième tour هذا زعما نربحوا يا عندنا grosse équipe لازم تربحهم. تونس ما كاش، joueur يلعب في ترجي تونسي، محرز يلعب في ليستر يا اخو، meilleur joueur في الانجليز، ما كاش اليوم. لان شوف، باش تشوف انت في عام ثلاث مدربين، واش راح تستنى؟ واش النتيجة اللي تستنى منها؟ ما عندك ما تستنى. وهذا الفريق التونسي، يعني المنتخب التونسي متكون من 15 لاعب محلي. انا لو كان مولوديه ولا JSK ولا سطيف يربحوهم هاد l'équipe، ونعطيها لك officiellement معروفة. انا بالنسبة لي ولا غير ماجر خير منهم كاع، هو يديروا entraîneur، هذه هي، ما نزيدش نهدر لك، ماجر هو يديروا entraîneur. الاخراني تاع les amateurs تاعنا يا جيب محلين ولا غدي وزيد بزيادة، هذه كاع الدعوه. ولا غير عندنا اليوم قادرين نربحوا بربعه نتاع الدعاوي، فرحات ما تروحش باطل، و vive l'Algérie، واللي ما يحبش l'Algérie خطينا. يا خويا je me demande علاش هاد ال joueur هذا اللي ماركا هني هذا علاش ما لعبش كاع ال premier match، وعلاش ما لعبش كاع الماتش اليوم؟ C'est un joueur peut apporter plus. راك تشوف دخل ماركا joueur، على ما عطاولوش؟ علاه يا خو؟ لا je me demande يا خو، هذا l'entraîneur يا خو ما كاين والو، زعما درب تونس، زعما درب تونس، علاش هني هذاك؟ والله غير دخل ماركا، والله غير point d'interrogation. المنتخب الوطني في les cas اليوم لم يقدم الاداء المنتظر من قبل الجمهور الجزائري، وكان كما نقولوا خارج الاطار، بحيث ظهر انه منتخب بدون روح، ويظهر لي انه كاين تكتلات وكاين خلافات ما بين اللاعبين، ويظهر ان بعض اللاعبين يلعبون ما فوق القلب، واتضح جليا ان هذا المنتخب قد انتهى. مدرب شيخ، مدرب شيخ. ما كانش عنده لمسه في الشوط الثاني. خسارة فيهم هذه الراية، خسارة فيهم هذه الراية، هذه رايه الرجال وجابوها رجال يقعدوا رجال. انت تقول احسن محرز، ورا هذا محرز، ورا هذا سليماني، انت تربحك تونس. حنا عن بالي غيجيب لنا infinité، جاب لنا R4. هذا l'entraîneur كان عندنا وحاوزناه، حنا عندنا الدراهم نجيبوا واحد ما خير. حنا كل الدول الاوروبية والعربية عرفوا les Algériens، عرفوا البالو كي سكر رجال، وهي وحده منهم وعندها شهادة التقدير في الرياضة. اليوم الشعب كاع راه يبكي، ها الشعب كاع راه يبكي. وراهم هادو اللاعبين، وراهم. هذه بلاد الرجال، هذه بلاد الشهداء، هذه بلاد الزعامه وبلاد الرجال. ويعرفوا خالتي مريم تعرف البالون. اليوم راني نبكي، والله غير راني نبكي. على بالك مرات c'est grave، على بالك ما تقدرش تقول عندنا فريق وطني. وعليلو بن شيخ كيما انايا يحضر حار، وعليلو بن شيخ انت راجل وتقعد راجل. هذه ما تبانش اليوم في الكابون، ماتوا عليها رجال ويقعدوا رجال، وتحيا الشهداء وربي يرحمهم.